السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وإليه النشور. أصبحنا على نعمة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ثم أما بعد فنحفظ جميعا قول النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبقي علينا أن نحسن الفهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن نحسن الفهم عن الله عز وجل. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. التغيير باليد مناطه القدرة. التغيير باليد مناطه القدرة، والدليل بعدها فإن لم يستطع. إن التغيير باليد مناطه القدرة، أيضا مناطه غلبة المصلحة. يعني قد توجد قدرة مادية بحتة لأن ترتكب أو أن تباشر عملا من الأعمال، لكن يترتب على هذا من المفاسد أضعاف المصلحة التي انتصرت لتحقيقها من خلال إنكار هذا المنكر. سل نفسك لماذا جاءت الشريعة لتغيير المنكر؟ ليه؟ لكي يزول المنكر، لكي يخلفه معروف يحبه الله ويرضاه. هذا هو المقصود الشرعي من تغيير المنكر، أن يزول وأن يخلفه معروف يحبه الله ويرضاه. طب إذا ترتب على تغيير المنكر في موقف من المواقف ليس إزالة المنكر ولا حتى تقليل تخفيفه، إنما تفاقمه وتطاير شلله واستفحال خطره، في هذه الحالة يصبح التغيير باليد منهيا عنه لما ينبني عليه من فساد في المآل. الشيء قد يكون مشروعا في ذاته ينهى عنه باعتبار مآله. وقد رأينا قول الله تعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. إن آلهة المشركين لا حرمة لها، سبوها أمر مشروع، لكننا نهينا شرعا عن سب آلهة المشركين لكي لا يسب المشركون الله عز وجل عدوا بغير علم. امتنع النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل عبد الله بن أبي بن سلول وقد جاء بما يهدر دمه، فهو القائل فيما يقصه عنه القرآن الكريم: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. هذه كلمة كفر بين صراح. وعندما قال عمر: دعني أضرب عنق هذا المنافق يا رسول الله، يعني قال: يا عمر، لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه. الرأي العام له دور في ترشيد المواقف. لو قتل عبد الله بن أبي بن سلول في هذا الوقت سوف تحدث فتنة تصد الناس عن دين الله عز وجل. سوف يقال إن محمدا يقتل أصحابه، فكل من يفكر في الدخول في الإسلام سوف يتردد 1000 مرة. جماعة بدأوا يصفوا بعض، جماعة بدأوا ياكلوا بعض، مش تدخلني جوه عش الجبابير ده. لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه. وبعد فترة لما شاع نفاقه وذاع أصبح معلوما للناس كافة. النبي صلى الله عليه وسلم قال لعمر: لو تركتك تقتله يوم قال ما قال لراعدت له أنوف وحميت له أنفس، لو أمرتها اليوم أن تقتله لفعلت. يعني قتله في هذا التوقيت، توقيت الخطأ،
والناس لا يعلمون بأمر النفاق كان سيؤدي إلى انقسام الجماعة المسلمة. سوف يغضب له فريق من قومه من شيعته وتحدث فتنة وفرقة في جماعة المسلمين. لو تركتك تقتله يوم قال ما قال، لوعلت له أنوف وحميت له أنفس، لو أمرتها اليوم أن تأتيني برأسه لفعلت. وكثيرة هذه المواقف التي تكون مشروعة في ذاتها لكنها ينهى عنها باعتبار نتيجتها. في سبعينات القرن الماضي بعض المتدينين عندنا في الساحة المصرية اجتمعوا حول قضية الحسبة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وبدأوا يمارسوا بعض أعمال، إما أنهم يهاجمون بعض المشاهد القبور المرتفعة التي يزورها الناس الجهلاء ويطوفون بها، قالوا هذه يعني مباءات شركية، فتحريق يعني أماكن الشرك كما حرق نبينا مسجد الضرار، والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإنصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد أنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا. قالوا النبي عليه الصلاة والسلام أرسل من يحرق مسجد الضرار، وهذه مساجد يعني ضرار اللي فيها الشرك، فنحن نرسل من يقوم بتحريقها أسوة من النبي صلى الله عليه وسلم لما حرق مسجد الضرار. ومجموعة ثانية تروح تقول لك إحنا عندنا شارع مشهور في نوادي ليلية وفي مشاكل، فقالوا أيضا دي أماكن للشيطان ويعصى فيها الله عز وجل في بلد يعني 1000 ميزان 1000 كان زمان يعني ضخم 100,000 يمكن، ففي بلد ال1000 ميزان يحصل الكلام ده. احنا من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، ونحن قادرون على التغيير بيده، نتسلل خفية نحط شيء وتولع بينا ونهرب ونمشي. النتيجة ايه؟ ماذا كان مآل هذه الأفعال؟ أولا تم شيطنة التدين، ارتبط يعني أجهزة الإعلام سخرت ووجهت أن تشيطن مظاهر التدين، واللي بيعمل كده الشاب الملتحي، الشاب اللي لابس ثوب، الشاب اللي بيصلي الفجر، اللي رايح الجامع، يبقى المشكلة كلها في اللحية والثوب ويعني فضل الفجر، لأن دي أصبحت يعني المظاهر يعني والعلامات التي تدلك على هذا الصنف من الناس الذي يمارس يمارس هذا النوع من الأعمال. فشيطنت مظاهر التدين وربطها بالعنف وبالإرهاب وبالقتل وبالتدمير، وتشتغل آلة إعلام جبارة بإمكانات هائلة تفوق إمكاناتنا كأئمة مساجد. احنا بنتكلم 10 تنفار، احنا حاليا 50 60 نفر كتير، انما اللي ماسك قناه ده بيكلم ملايين، وعنده من وسائل التأثير والضوء والصوت ووسائل التأثير الأخرى، فتجعل تأثيرنا احنا يتضاءل جدا عندما تقارنه بتأثير هذه القنوات الضخمة الكبارة بهذه الصورة. ثم هؤلاء هل أبقوا على أنفسهم؟ لا، لقد تم الزج بهم في غيابات السجون، لقد قتل منهم من قتل وسلم منهم من سلم، زج بهم في غيابات السجون، يفتنون في دينهم ويقهرون، وتم إعادة وترميم هذه المشاهد وتلك الأندية والمباءات أفضل وأتم مما كان. فلا أزلنا منكرا ولا نصرنا دعوة ولا أبقينا على شبابنا ولا حتى أبقينا على حرمة التدين ومظاهر التدين في ضمائر الناس وفي أوسط المجتمع. سامة تحسين الرجالية صفقة خاسرة. إذا ترتب على إدخال المنكر منكر أكبر هو أسخط لله من المنكر الذي قمت بتغييره، انتقل إلى مرتبة أخرى، فإن لم يستطع فبلسانه. حتى اللسان في لحظة من اللحظات ربما تعجز عن استخدامه في إنكار المنكر،
إذا تنمر المستبدون وإذا استطال الظلمة والطغاة وصابروا حتى الكلمة. زمان لما انتشرت فتنة في زمن الأمويين فبيقولوا يعني واحد بيتكلم على الحسين رضي الله عنه، فبيقول أحب الحسين ولكنما لساني عليه وقلبي معه. يعني بيشتموا في الظاهر لكن أنا بحبه، أنا قلبي معه، أحب الحسين ولكنما لساني عليه وقلبي معه. نعم، حبست لساني عن مدحه حذاري أمية أن تقطعه. إذا الفتنة اضطرمت في البلاد ورمت النجاة فضل معه. لحظة من اللحظات حتى الكلمة تصح، لن تكون معها إن تستطيع أن تقول حق اسكت. رحم الله امرؤا قال خيرا فغنم أو سكت فسلم، فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. عبد الله بن مسعود سمع رجل يقول هلك من لم يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، فقال بل هلك من لم يعرف بقلبه المعروف والمنكر. إن في لحظة من اللحظات ربما حتى تعلن عن التغيير بلسانه، والنبي صلى الله عليه وسلم قال فإن لم يستطع، معناه إن في لحظة من اللحظات قد يكون التغيير باللسان غير مقدور. تنتقل إلى المرحلة الثالثة التغيير بالقلب. بالمناسبة التغيير بالقلب مش مجرد موقف سلبي، لا، ده له يعني تبعات ومقتضيات عملية. يعني ألا تصدقهم على كذبهم، وألا تشايعهم على ظلمهم، وألا تنصرهم على باطلهم. حديث في أئمة الجور فمن صدقهم على كذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه ولن يرد علي حوض يوم القيامة. من صدقهم على كذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه ولن يرد علي حوض يوم القيامة. يبقى الشارع مقصود فيما جاء به من شرائع وأحكام. من عرف مقصود الشارع لكل أمر ونهي، الشاطبي يقول يعني فقد حاز رتبة من وراثة النبوة، يعني تمكنه من أن يحكم بين الناس بما أراد الله. ليه الشارع عمل كده؟ لماذا؟ إن عرفت الليه ده فتستطيع أن تضع الأمور في نصابها وأن تزنها بموازينها ومعاييرها الصحيحة، فلا تبني قصرا وتهدم مصرا، ولا تنظر إلى حسنة جزئية المقابلة أو مأمورة في بحال من السيئات. القصة المشهورة الشيخ الإسلام عندما مر على قوم من التتار يشربون الخمر، فأراد بعض أصحابه أن ينهاهم وأن يحتسب عليهم وأن ينصح لهم، فقال دعهم سيركم منكر خمرة فليغيره بيده لم يستطع فبلسان. قال له إن الله نهى عن الخمر لأنها تصد عن ذكر الله وعن الصلاة، وهؤلاء تصدهم الخمر عن قتل المسلمين، سفك دمائهم واستلاب أموالهم، فدعهم وما أركسوا فيه. اللي يفضل متهدد لوحده كده أحسن من الدماء ليه يعني آخرين، وينتقل المسألة من ظلم قاصر لنفسه إلى ظلم متعدد إلى غيره. الانتباه إلى هذه المعاني مهمة. إذا كان هذا في بلاد المسلمين اللي لسه بتحل الحلال وتحرم الحرام، تتكلم إن في بلاد المسلمين لا تزال الشريعة في المجتمع في ضمير الأمة. الشريعة تراجعت على مستوى الدولة ونظامها القانوني ونظامها السياسي، لكن على مستوى الأمة وضميرها لا تزال الشريعة موجودة في قلوب الناس وعقولهم. لا تزال الخمر محرمة وإن أبيحت على مستوى القانون، لا يزال الزنا محرما وإن أبيح على مستوى القانون، لا يزال الربا محرما في ضمائر الناس وإن حرم على مستوى القانون. طيب لكن عندما تنتقل بنا إلى قضية أخرى، إلى عالم آخر
لا يدين بدين الله، لا يؤمن بالله ربا ولا بالإسلام دينا ولا بالقرآن كتابا ولا بمحمد نبيا ورسولا. دعوة هي دعوة للدخول في الدين أصلا، يعني قبل كل التفاصيل دي أن يقر لله بالوحدانية ولمحمد بالرسالة ليصح توجيه بقية شرائع الإسلام إليه، ليصح توجيه الخطاب إليه ببقية شرائع الدين. والهجر الواحد مشرك، يعني يعتقد في ألوهية المسيح ويقول أنت يا أخي مش مرتاح ليه؟ فقول نرجع أولا إلى الدخول في الدين ونفكر في التفاصيل بعد كده. يا معاذ إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه ماذا؟ شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في اليوم والليل. فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقراءهم. البعد الثاني نحن تحدثنا عنه أمس، أن المجاورة في الأوطان تنشئ حقوق وواجبات، تنشئ لحمة اجتماعية، تنشئ عقد اجتماعي موجود بين الناس بمقتضى يأمن شركاء الوطن الواحد دماء وأموال وأعراضا تبقى حرمة متبادلة بسبب الجوار والمخالطة والمشاركة في الأوطان في عقود وذمم ينبغي أن ترعى، وإني لا يصلح في ديننا الغد، وإني إذا كنت تستبشر معصية فهناك ما هو أكبر منها، الشرك بالله أعظم من الزنا وأعظم من اللواطة وأعظم من الخمر وأعظم من الربا وأعظم من الميسر. أي ذنب أعظم تجعل لك جدا وخلق. فالحقيقة احنا محتاجين المسائل ترتب في ذهننا بطريقة صحيحة حتى لا نسيء السفارة عن ديننا، لا نسيء السفارة عن أمتنا وعن ملتنا، ولا نضيع قضية عادلة بأيدينا. الإسلام قضية عادلة ضيعها المحامون فاشلون. نسأل الله لي ولكم العافية وحسن الخاتمة، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير. السلام عليكم.